دائما أبذل كل ما عندي حتى أقدم أفضل شي لعائلتي. وهواي أفرح من أشوفهم يقدرون هذا تعبي. لأن أعرفهم يحبون الحاجة الزينة، أحرص أن يكون دائماً موجود بالمائدة لبن الكفيل.